ما مصير الطائرة التي شهدت واقعة رقص المضيفات مع محمد رمضان؟ فيديو جديد وخبر جديد من قناة ناس مصر. في البداية ما تنساش تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك إشعار بكل الفيديوهات الجديدة. قال مصدر بوزارة الطيران المدني إن الفيديو الذي تم تداوله للفنان محمد رمضان يرقص مع مضيفتين جويتين على طائرة خاصة تبين أن الطائرة تابعة لإحدى الشركات الألمانية. وأضاف مصدر ملاحي أن الطائرة قادمة من الإمارات إلى مطار الغردقة، وبعدها توجه محمد رمضان إلى الجونة عقب إنهاء إجراءات السفر. وأثار الفنان محمد رمضان الجدل مجددا بنشر مقطع فيديو عبر صفحته الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ظهر خلاله وهو يرقص مع مضيفتين داخل الطائرة. وعلق محمد رمضان على الفيديو عبر صفحته قائلا: المضيفة الفرفوشة رزق. وأعاد الفيديو للأذهان قصة محمد رمضان مع الطيار الراحل أشرف أبو اليسر الذي كان قد تسبب رمضان في فصله من عمله. وعلى جانب آخر كان محمد رمضان أثار جدلا كبيرا في وقت سابق بعدما أعلن حصوله على الدكتوراه الفخرية من لبنان. ورد الفنان محمد رمضان حينها على الاتهامات التي نالت منه بشأن دفع أموالا مقابل الحصول على الدكتوراه الفخرية من المركز الثقافي الألماني. وقال رمضان في أول ظهور إعلامي له الدكتوراه الفخرية ردا على سؤاله حول حقيقة شرائه قال: لا أحتاج لدفع المال كي أشتري الدكتوراه، ومن يفعل ذلك هو شخص باحث عن الشهرة ويتمنى أن يتحدث الناس عنه. وانظروا رد رئيس المركز الثقافي الألماني عندما سألوه عن حقيقة شرائه للدكتوراه، عندما قال لهم: محمد رمضان يمكنه أن يشتري جامعة بأكملها وليس شهادة دكتوراه.